أنا ما كنت بعرف خيي. امبارح بالليل رحت لشوف وسام وتفاجأت بسحر، ولو ما نادية أجت خبرتك أنا كنت رح خبرك. ما رح أخفي عنك الحقيقة. مين غيرك كمان بيعرف؟ أنا عرفت لما خطفني وسام. النهار اللي رجعت فيه أنا على البيت، أنت كمان رجعت بنفس النهار، مبسوط بدك تتجوز. ما قدرت خبرك وانزعلك فرحتك. كنت شايفة بعيونك قد ايه بتحب فرح، وفرح قد ايه بتحبك. أنا ما بعرف شي حبيبي. مش مصدق ولا كلمة عم تقولوها. بالأول نحن مثلك انصدمنا، بس هيدي هي الحقيقة. بس انتوا كيف قدرتوا تعملوا فيي هيك؟ كيف قدرتوا؟ نحن ما عملنا شيء. كل اللعبة لعبة بيي وسام. كلكم مثل بعض نادية. يلي بيقدر يعمل هيك عملي فيه يعمل أخطر من هيك. ليلة الحادثة عرفنا إنه سحر حبلة، والدكتور قدر بمعجزة يخلص لها حياتها هي والبنت اللي ببطنها. قام وسام نقلها على مطرح تاني كفى لها علاجها فيه. طلع خبرية إنها توفت ليبعدك عنا، وكلنا كلنا بنعرف السبب. مش عم بفهم شيء نادية، ما عم بعرف شيء. إذا بدك تشوفها جو، أنا باخدك لعندها. انتو لازم تقعدوا وتحكوا مع بعض. ما بدي اشوف حدا نادية، فيك تفلي على بيتك. بس أنا كنت اعملي معروف نادية، جو صار يعرف الحقيقة وهو بيقرر شو بيعمل، بس هلأ لازم يروق شوي. طيب نحن رح نمشي. ماما خالته تفضلوا. ما تتعلق بحدا بكرة كلن بيفل، حتى خيالك والصدى رح ينمحوا ويقلوا. ما تتعلق بحدا بكرة كلن بيفل، حتى خيالك والصدى رح ينمحوا ويقلوا. فرح اعطيني المفتاح، أنا رح سوق. لا، ما رح خليك تسوقي بهالليل. وأنا ما رح خليك تسوقي وأنت بهالحالة. جو بدك تروق، القصة مش هيك تنحل بالانفعال والتعصيب. بس مازن بقى، أنا ماني قادر أسمع حدا. ماني عم قلك تسمع حدا، شوف أنت شو بدك ونحن كلنا حدك. أصلاً حق علي أنا، لشو جيت؟ كان لازم أتجوز بتركيا وارتاح، بس لا، أنا ما برضى كيف ما كان، أنا بحب أهلي وبدي أعمل من قيمتهم. جبت حبيبتي وجيت على أساس الماضي انتهى، ارتحنا منه. داري شو؟ الماضي بعد ما خلص، كوابيس الماضي كلها حلت علي. بشرفكم حلوا عني، بشرفكم. ما بعرف إذا اللي عملته صح أو غلط، يا رب سامحني، بس لازم جو يعرف الحقيقة.